بسم الله الرحمن الرحيم. ازيكم يا جماعة. نكمل الشغل بتاعنا دلوقتي ونبدأ في المهم واحدة واحدة. طبعا احنا عملنا انستول للبريمافيرا في 6 دلوقتي. دي الشاشة اللي ظهرت قدامنا. تمام. عايزين نعرف بقى شوية حاجات، يعني ايه التابس دي وايه التورز اللي فوق، برضه مش بشكل مفصل عشان لو هناخد كل حاجة واحدة واحدة في حاجات كتير جدا مش هنستخدمها أو هنبدأ نستخدمها مع الشغل قدام بس لو قعدنا نفصل واحدة واحدة دلوقتي مطبقناش عليها حاجة مش هنستفيد منها قوي. تمام. فنبدأ أول حاجة، ده عبارة عن انتربرايز، ده أول مستوى. بعد كده ده مستوى تاني برضه من الانتربرايز. انتوا هنعرف يعني ايه انتربرايز بروجكت ستراكشر أو البي بي اس، هنعرف يعني ايه الدبليو بي اس، هنعرف الكلام ده كله. تمام. بس مبدئيا دي عبارة عن الانتربرايز اللي قدامنا. تمام. ودي عبارة عن زي ديبارتمنت تحت الشركة دي، ودي عبارة عن المشاريع. يعني تخيل ان كل واحد من دول مشروع منفصل وليه الداتا بتاعته بالريسورس بالاكتيفيتي. يعني لو تلاحظ ان التوتال اكتيفيتي كل مشروع منفصل لوحده وهكذا. طبعا الاكزامبل ده او السيمبل دي بتنزل مع بريمافيرا. هنمسحها طبعا الحلقه الجايه لان هي تقيله جدا، وانت لما تقدر تشتغل انت على المشاريع بتاعتك، لو جيت تعمل سمرايز او اي حاجه او جيت تعمل حتى سكادول هتلاقي الموضوع تقيل جدا معاك بسبب الداتا اللي موجوده اوريدي. فاحنا هنمسحها، بس حاليا نخليها عشان نعرف بس ايه البارز والتول بارز، الحاجات اللي عندنا. خلينا متفقين ان يعني ان من اهم الاماكن عندنا الجانب اليمين ده اللي موجود فيه الاد ده انت بتستخدمه على كذا ليفل، على ليفل البروجكت. يعني انت لو عملت اد هنا هينزل لك بروجكت جديد. خلينا نجرب كده. ينزل لك بروجكت جديد هنا. تمام. وده زي الكونفيجريشن بتاعه، او يعني يبدا يديك شويه اسئله كده عشان تبدا البروجكت. تمام. في نفس الوقت انت لو طبعا لحد دلوقتي مفيش اي بروجكت مفتوح، لذلك وانا عرفت كده منين؟ طبعا عرفت من هنا. انا مش عارف اتك على بروجكت فوق ده مبدئيا. تمام. لو فتحنا بروجكت عشان بس تبدا كل التول بارز اللي فوق تبقى شغاله معانا فعاله. تفتح بروجكت ازاي؟ برضو كليك يمين. تمام. اوبن بروجكت. اوكي كده بدا يتفتح عندنا البروجكت ده. دي كل الاكتيفيتي اللي فيه، ودي الدبليو بي اس اللي فيه او الورك بريك داون ستراكشر. طبعا الاكتيفيتي هي اصغر عنصر في عناصر المشروع عموما، وده الدبليو بي اس ورك بريك داون ستراكشر او الورك باكجز، نعرفها برضه بالتفصيل. تمام. ما علينا دلوقتي بقت مفعله عندنا البروجكتس. تمام. عندنا اول حاجه الفايل. عايز تفتح حاجه مش عارف ايه الكلام من ده، في الاغلب اكتر حاجه بنستخدمها في الفايل هنا هتلاقيها الامبورت والاكسبورت. لو عندك اوريدي دوت اكس اي ار فايل اللي هو امتداد البريمافيرا، لو موجود عندك او لو واخده، لو حد مديهولك، لو انا عامل له ابلود لمشروع معين وحطيته في الكورس وانت عايز تشتغل عليه، فهتعمل امبورت. تمام. عايز تطلع انت مشروع من عندك او حتى بيز لاين من عندك، هتبدا تعمل له اكسبورت. تمام. البرنت والبرنت ريفيو كل ده برضه هنستخدمه من الحاجات المهمه جدا، بس في الاغلب البرنت انت تلاقي نفسك بتستخدم البارز اللي فوق هي نفسها. طبعا اي حاجه هتلاقيها موجوده فوق في البارز دي هي كده موجوده اصلا في، يعني ما ايه، كله مسمع في بعضه. بس البارز دي عباره عن البارز اللي هي موجوده اوريدي جاهزه دي. تمام. دي عباره عن زي تسهيل ليك بدل ما تقعد تدخل وتدوس على البوتون وكده. اوكي. تاني حاجه عندك الايديت انت اهم حاجه فيه والحاجه الوحيده اللي بتستخدمها فيه اليوزر بريفرنسز. وخلي بالك فرق بين اليوزر بريفرنسز والادمن بريفرنسز، دول مختلفين. ايه الادمن بريفرنسز وايه اليوزر بريفرنسز؟ الادمن بريفرنسز زي ما احنا قلنا، انت لو عندك بقى، لو انت شاري البريمافيرا والموضوع عندك بلايسن، فالادمن بريفرنسز ده بيديك مثلا قلنا 3 او 10 كي حسب ما انت شاري كم شخص يقدر يعمل ابديت على البريمافيرا. الادمن بريفرنسز ده بيحدد، والادمن كاتيجوري الحته بتاعت الادمن دي يعني دي بتبقى مع لايسن 1 أو 2 عدد قليل. في الاخر المانجرز او الهاي مانجمنت بيبقى معاها الموضوع ده. انت بتدي صلاحيات لبقيه اليوزرز. ما انا مش هدي صلاحيه لكل الناس، يعني مش هدي لواحد مثلا سايت انجينير
في سايت معين، مش هديله صلاحيه مثلا على سايت بعيد جدا ملوش علاقه بيه او على كل البروجكت. تمام، لكن هدي للبروجكت مانجر صلاحيه على يعمل ابديت في كل مكان او يتشيك كل حاجه. فالادمن بس يعني بيدي صلاحيات لليوزرز اللي موجودين. تمام، وبيحط برضه حاجات مهمه جدا، يعني مثلا زي الوقت، زي مش عارف ايه. يعني خلينا نخش مثلا على ادمن بريفرنسز. تمام، هتيجي تبص هتلاقي عندك حاجات اساسيه جدا. فيرست داي في الويك ايه، الديفولت بتاع الديوريشن اكتيفيتي. لو انت هتحط اكتيفيتي جديد المفروض يبقى الديوريشن بتاع ايه، الاندستري اللي احنا اتكلمنا عليه في الحلقه اللي فاتت، اللي هو احنا قلنا كل ما تيجي تشغل البريمافيرا تلاقيه بيقول لك اختار الاندستري بتاعك، خليه تختاره من هنا، الاندستري اللي تحت ده اللي هو اليوتيليتيز اويل اند جاز. ما علينا، خلينا ناخدها واحده واحده من فوق. تمام، داتا ليميت، انت عايز ماكسيمم الكود بتاع الاكتيفيتي كام، مش عارف ايه، انت عايز ماكسيمم بالاكتيفيتي كام حرف، مش عارف الكلام ده كله. حاجات كلها هاي فوق يعني. الاي دي لينت نفس الكلام. تايم بيريودز، الناس بتشتغل كام ساعه في اليوم. تمام، وده نفس الكلام برضه هيبقى موجود في الكالندر، وهنعرف الفروق ما بينهم. كام ساعه في اليوم، نفس الكلام كام ساعه بير ويك بير مانث وهكذا. الايرنت فاليو، انت عايز الايرنت فاليو بتاعتك تتحسب على اي اساس، على اكتيفيتي كومبليت ولا يوز اوف دبليو بي اس مايلستونز، ولا عايز تتحسب ازاي. كل دي حاجات بقى في المانجمنت وفي الاداره وفي البلاننج ازاي، والتكنيكس بتاعت الاستيميت تو كومبليت. الكلام ده كله طبعا علم، يعني اللي عايز برضه يستفيد بشكل موسع يبدا يخش في البي ام بي. البي ام بي هتفيد جدا. انا مش بقول لك امتحن، خد بس البريبريشن كورس بتاعها 35 ساعه، هتفيدك جدا جدا جدا. بعد كده اللي هيفيدك اكتر في موضوع السكادولينج، موضوع البريمافيرا، حاجه اسمها الاس بي، سكادولينج بروفيشنال، من بي ام اي برضه. يعني بي ام اي ليها طبعا ليها اكزامز كتير، بس اهم حاجه تبقى البي ام بي. بعد كده الاس بي. الاس بي بقى يعلمك ازاي تبدا بقى تبقى بلانر بقى، يعني ازاي تبدا المشروع من الزيرو، ازاي تجيب ازاي تقعد مع العقود، ايه انواع العقود، وتبدا تعرف العقد بتاعك وضعه ايه، وازاي تحط الكوست بتاعه والكلام ده. نكمل. تمام، والايرنت فاليو كالكوليشن برضه بيزد على ايه والكلام ده كله هنعرفه. الريبورتس، الهيدر بتاعها، شكلها، مش عارف ايه. اوبشنز برضه، يعني اوبشنز يعني جنرال على كل، هتمشي على كل اللي تحت. تمام، الريت تايبس، مش عارف ايه الكلام ده. عموما انا كل حاجه زي ما قلنا يعني بالمثال علم واسع جدا كبير جدا. في ديتيلز، يعني في اوبشنز وديتيلز بسيطه خالص ويعني دقيقه جدا، فاحنا مش يعني لو جيت اتكلم فيها الناس هتتوه مني في الاول وكلام من ده. تمام، في حاجات برضو انا لسه ما استخدمتهاش او ما اعرفش بالظبط هي بتفرق في ايه، بستخدمها كده وبستخدمها كده بلاقي مفيش فرق. بتعمل عنها سيرش مش هتلاقي برضو اجابه. عندي برضو المانوال بتاع البريمافيرا، يعني هو حاجه كده انا مش عارف اوريها لكم يعني، بس مثلا خلينا نقول مثلا فوق 1000 صفحه. تمام، فمحتاج بقى يعني سيرش يعني. نرجع تاني لموضوعنا. بقول لك هنا الاندستري اللي عملت له سيلكت من المره الجايه، يعني لما تقفل البريمافيرا. اوكي، نرجع تاني لكلامنا. سوري. عندنا هنا الفيو، الايديت. نخش بقى على اليوزر بريفرنسز ونشوف الفروق ما بينهم. هنا بقى على كل برضه تستخدموه على كل بريمافيرا، بس الكلام ده مثلا ايه، مش اللي متحكم فيه الادمن. تمام، ليفل اقل شويه، يعني الادمن قلنا هو بيحدد صلاحيات عامه في الشركه. تمام، التايم واليونتس، يعني يونتس اوف تايم، شو يونت ليبل، الكلام ده حاجات اوبشنز انت بالنسبه لك. انت لو عايز تطبع البريمافيرا يعني عايز تكتبها 5 days زي هنا، ولا تخليها 5 بس، ولا عايز تحط بالساعه، والله عايز تحط تخلي مثلا 5 ايام بوينت 1. تمام، في ناس بتقول لك لا مفيش حاجه اسمها كده فما بيحطش الساعات دي. في ناس ما بتحطش الليبل. تمام، وهكذا. نفس الكلام هنا برضو الديوريشن فورمات،
يعني انت عايزها ديوريشن ليبل ماشي، خليها خليها 0، تحط الاورز يبدا يطلع لك وساعه وساعتين وثلاثه. انت عايز تخلي المشروع بتاعك بالايام ولا بالساعات، تمام؟ فتلاقي نفسك تحط ساعه وكذا منت، تلاقي الديوريشن بتاعك مثلا 1000 ساعه، 2000، مليون ساعه لو المشروع كبير جدا. فطبعا الافضل بيتحسب بالايام، تمام؟ بالاشهر لو انت مشروع كبير جدا. بس هو الديفولت دايما هتلاقيه البريمافيرا منزله، هو الناس بتستخدمه، هو اللي ممكن يتقل، فاحنا هنسيب برضه زي ما هي، تمام؟ اليونتس بير تايم فورمات دوت، هنعرف يعني ايه يونتس بير تايم، تمام؟ هي حاجه طبعا ليها برضه ازاي بنحسب المنبار والكلام ده، يعني 4 ساعات في اليوم ولا 50%، الكلام ده برضه ايه هنعرفه، تمام؟ بس احنا مبدئيا هنخليها شو از يونتس، ولا هنخليها شو برسنتج، وهنرجع لها لما نلاقي نفسنا محتاسين في ازاي نحط الريسورس. اوكي. الديتس، الديت فورمات، داي، مانث، يير، ولا حاجات كلها يعني ممكن اي حد انت ممكن تدخل بقى وتدور فيها على نفسك كده، وحاجات كلها مش هتفرق كتير، مش هتفرق حاجه في الحسابات قوي، تمام؟ بس مهمه في ان انت الناس تشوف الدنيا، ودي برضو حاجه من الحاجات المهمه. يعني انت لو جيت تبص، خلينا كده، خليكم فاكرين بس حته التايم دي ان هو بال 12 ساعه، تمام؟ ونخش مثلا على اي مشروع احنا فتحناه. طب ازاي تعرف ان المشروع مفتوح؟ بص هنا تلاقي الفولدر هنا مفتوح، الفولدرات الباقيه مقفوله، ودي حاجه مهمه جدا. انت ممكن تلاقي نفسك شغال في مشروع عمال تعمل ابديت وبتاع مش عارف ايه، هو المشروع اصلا غير اللي انت المفروض فاتحه. فلازم دايما انت مشيت من خانه الاكتيفيتي ارجع افتحها تاني من هنا عادي، افتح البروجكت تاني مش مشكله، بس اتاكد انه يبقى هو اللي عليه سelection. لو جينا نبص هنا على الستارت ديت والاند ديت، بص كده الحته اللي انا عايز اتكلم فيها، بيقول لك ان انت هتبدا 1 نوفمبر 2010 الساعه 8 AM. طب انا محتاج ايه في 10 و10 و10؟ انت ممكن تكون محتاج الكلام ده ولا على بروجكت صغير او كده، بس لو البروجكت بتاعك كبير 20000 اكتيفيتي ولا اكتر، الساعات دي مش هتفرق معاك يعني. فانا عايز اشيل الموضوع ده لانه مزعج، انت بتضطر توسع الكلام وانت اصلا ما عندكش مساحه عشان تطبع بعد كده الجانت شارت اللي هنا، تمام؟ فهو من هنا مثلا بتخش على الايديت، يوزر بريفرنسز، تمام؟ دونت شو، هتعمل كلوز، اوكي. هو خلاص بقى التاريخ بس. طب عايز التاريخ شكله ايه، مش عارف ايه الكلام ده، دي من الحاجات برضو مهمه كنت تخت فيها على مدينه زمان. anyway برضو هنا العمله هنعرف ازاي ان هو نضيف عملات، تمام؟ والسامبل بتاعها ايه. لما تيجي تضيف اكتيفيتي جديده يطلع لك الويزرد اللي هو بيقعد يقول لك كونفيجريشن والكلام ده ولا لا. انا مش هتكلم على كل حاجه بقى، يعني الابلكيشن برضو نفس الكلام، شو اي دي ولا مفيش، ولا جروب اند سورت، شو الاي دي الكود ولا لا. هنعرف الكلام ده واحده واحده. يعني مثلا حاجه زي دي انت عمرك ما هتستخدمها ولا هتفكر فيها، يعني مش هتفرق معاك في حاجه اصلا، فبلاش نضيع فيها وقت. انا برضه كنت عايز اخلي الكورس صغير، بس واضح كده ان الموضوع بيفرق مننا غصب عني. كنت عايز اخليه حلقات صغيره، فاحنا ممكن كده تقريبا وصلنا في 10 دقايق ولا اكتر، فشكل الكورس هيبقى من 10 ل 15 يعني. anyway هحاول برضه اقسم الفتره الجايه يبقى اقل بكتير. وزي ما قلت الكلام هو اللي بيبقى مهم، مش البريمافيرا نفسه يعني، تمام؟ ريسورس اناليسيز، تعمل الاوبن بروجكت قول لي ولا الكله لو انت بتغير حاجه في البروجكت. anyway الكالكوليشن، ازاي نعمل كالكوليشن للريسورس والاوفر تايم فاكتور ومش فاكتور ومش عارف ايه الكلام ده كله، برضه مش هيفرق معانا في حاجه كتير قوي، الا بقى لما ندخل في مشروع وفعلا محتاج بقى نحسب الكلام ده اكزاكت، فالكلام ده مثلا هيفرق معانا. وهتلاقيه مش حاجه، يعني انت تلاقي نفسك بتروح له لوحدك، يعني هو تلاقيه بريمافيرا بيخليك تدوس فيه لوحدك كده على طول. وهنا الستارت اب فلترز، يعني انت اول ما تبدا عايز الفلترز اللي موجوده ايه الكلام ده. اول حاجه. بعد كده البروجكت مش هتكلم عنه دلوقتي. البروجكت طبعا من اهم الستيب اللي عندنا، تمام؟ البروجكت بيبقى تحته كل حاجه اقل من البروجكت. يعني ايه؟ يعني البروجكت تحته ورك باكجز، تحته WBS اللي هو الورك باكجز، وتحته اكتيفيتيز، وفي البيز لاين بتاعه والكلام ده، تمام؟ والاكسبنسز والكوست والكلام. طب ايه الفرق بينه وبين الانتربرايز تحته اي حاجه تخص البروجكت كله، تمام؟ يعني الانتربرايز ليفل اعلى من البروجكت، فالانتربرايز تحته بروجكتس، انما البروجكت تحته اكتيفيتيز
الانتربرايز تمام، اضغط هنا مثلا هيطلعك على الليسته اللي فاتت اللي هي البروجكت. حلو. الانتربرايز بروجكت ستراكشر ده هنعمله الحلقه اللي بعد اللي بعد جايه. تراكنج، بورتفوليو، مش عارف ايه. ليزر ديفاين دي لو انت عايز تضيف خانه معينه عندك. اكتيفيتي كود، الكالندر حاجه من الحاجات المهمه جدا وهتكلم عنها برضه منفصله. الريسورس اللي عندك تعمل لها ديفاين على المشروع كله، وبعد كده برضه هتلاقي هنا ريسورس اساينمنت، دي بقى تعمل لها على الاكتيفيتي، يعني دي تعملها للمشروع ككل او للشركه ككل، وهنا تبدا تعمل لهم اساين. انوي دي لسته الانتربرايز. بعد كده التولز، عندك السكادول، ريكالكوليت، الليفل ريسورس، سمرايز، جلوبال تشينج، دي برضه من الحاجات المهمه جدا اللي هنتكلم عنها. تمام. دي عباره عن تولز بقى، وفيها الريبورتس وفيها الكلام ده كله، و يعني هنتكلم عنها برضه. والادمن زي ما احنا قلنا، في الادمن كاتيجوريز، في الكرنسيز، يعني ان شاء الله اللي هنتطرق ليه هنتكلم فيه، اللي مش هنجيله تاكد ان انت مش هتحتاجه بنسبه كبيره. تمام. مش عايزين نطول عن كده يعني. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.